بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم شيرات، خوتي خواتاتي، كاكم دايرين؟ ان شاء الله كاعكم غاية نتوما وكاع الناس اللي تبغوهم. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم درت الفطور اللوبيا. يا خوتي ولا خواتاتي، قاعد غير قارة في انه تصب باش ندير هذه اللوبيا، ما بغاش تصب النو. هي قلت لها روحي، هذه قريب الشهر وهي في congélateur. قلت اليوم توكل على ربي ونديرها. زعما الحال راه بارد، خاصنا غير شوية انه ان شاء الله ربي يكرمنا بشوية تاع النو ان شاء الله. المهم درت هذه اللوبيا اليوم ودرت فيها حبيبات مرقاز كيما شفتوا. هنايا ديت الكوكوطه تاعي، حطيت فيها 3 مغارف تاع زيت وخليتهم حماو شوية، وزدت هنايا درت غير نص بصله. البصله انا ما نبغيش نكثر في اللوبيا، غير نص بصله هكا ولا حبه بصله صغيرة رابوها وديروها تتقلى هكا في الزيت. دروك هنا من مورا اللي تقلت لنا هذيك البصله هكا دبالت شوية كي شغل، هنا زدت واحد 3 فصوص ولا 4 تاع الثوم. اللوبيا تبغي الثوم، البصله ما تبغيش بزاف البصله، بصح الثوم تبغي الثوم. انا البصله كما قلت لكم درت غير شوية. هنايا ربيت لها هذوك الفصوص تاع الثوم وزدتهم هكا مع ديك البصله، ونخلوهم تاني هما يتقلوا لنا شوية ونعسوهم. هنايا راني منقصه للنار كما كنتو تشوفوا، وراني دايرة على جهة كما العادة دائما نحط انا الماء، نغلي الماء تاعي نوجده باش كي نجي نقلي نلقاه واجد. هنا زدت لها مغرف طوماطيس تاع القوطي، مغرف كبيرة تاع طوماطيس تاع القوطي، ومن بعد غنزيد لها الهريسه. هنايا الهريسه اختيارية، اللي يبغي يدير الهريسه، اللي يبغي يكتفي غير بالحرور كما نقولوا فلفله حمراء حارة يدير. انا ما درتش فلفله حمراء حارة اليوم، درت هريسه. هاك تشوفوا درت نص مغرف تاع الهريسه. ودرت هنايا فلفله حمراء استغفر الله يا ربي، حلوة هذيك ماشي حارة، درت الحلوة. نص مغرف هكا صغيرة تاع فلفله حمراء حلوة تما. وعندنا الهريسه وعندنا الحرور هاولا. هنايا زدت خواتاتي زدت شوية هكا تاع الكركب ولا الكركم. انا ما كثرش فيها الكركب ولا زعفران ولا، انا قلت لكم ماكلتي ما نبغيهاش تجي صفراء، وكل واحد حر. الماكلة صفراء هكا ما تعجبنيش، وكل واحد وذوقه. درت غير شوية هكا تاع الكركب باش ما تجيكم لا حمراء لا صفراء، تجيكم بين وبين. هنايا درت العراش تاع الكرافس، اللوبيا تبغي الكرافس، درت فيها زوج عراش هنايا تاع الكرافس، وكما تشوفوا درتها بلا لحم. انا الحق تاع ربي اللوبيا والعدس ما نديرش فيهم اللحم، وانتم اخواتاتي حرين. اللي زعما موافه طيبهم باللحم وياكلوا لها ولادها وراجلها، يبغوا زعما يبغوا الماكلة هذه يبغوها باللحم، دير لهم بالصحة والهنا. انا ولفتهم نديرها لهم بلا لحم، والطرف هذاك تاع الدجاج ولا ندير لهم به وصفه واحدة اخرى، زعما هكا مع كراتا ولا مشاورما ولا حاجة ولا في الروز ولا. بصح في اللوبيا ما نتبان لي تجي بنينه بلا لحم. وكما قلت لكم هذا غير رايي، ولا تبغي دير اللحم ولا الدجاج ولا الله يسهل عليها. هنا نعاودو نولو، هنا كنت درت فيها شوية تاع ما غير باش ما نحرقوليش les épices. وعاود دروك وليت انا ندير فيها انا الخضرة، ندير فيها غير حبه زروديه وحبه يا ربي حبه لفت، وقدتو تروحوا حتى لزوج، انا درت غير حبه. هنا نخلو هذيك الخضرة تاني تزيد تكتك شوية هكا مع هذيك الطوماطيس وكل شيء. الطوماطيس تاع الحبة تاني ما نديرش فيها انايا، الصح تجي ثقيلة. المهم نعاود نولو هنايا، ولينا اللوبيا. درت اللوبيا تاعي هذه هنا، اللوبيا كانت في congélateur، جبدتها غسلتها شليتها من هذاك الماء تاع ال congélateur ورميتها هنايا. ودروك كنت كيما قلت لكم وجد الماء كان يغلي، مرقت دروك الكوكوطه تاعي هنايا. كثروا الماء شوية، نديروها هكا عند فوق اليدين شوية، خاطش اللوبيا على بالكم اللوبيا تشد شوية الطياب. وعندكم هنايا هذه اللقطة ما بغيتش نقلعها، هذه المغرف تودرت لي الساعة وانا نحوس عليها في ال potager حتى شكيت قلت هذه طارت، وهي كانت في الكوكوطه طايحة عندكم، معليش. المهم هنايا انا كنت مقلقة ولا كنت غادي نخرج وولدي كان غادي يقرا وكل شيء. المهم عقلي كان في الفس. هنايا المرقه كما كتشوفوا تاعنا غلات، كتشوفوا هاهي لا ربدت لنا الغالية. دروك شنو نديرو؟ قبيلة كنتو تقولوا ولا الكمون، كنتو تقولوا ولا ما كنتوش تقولوا؟ ديروا عليا، ما ديروش عليا باينة، بصح قلتو زعما اللوبيا بلا كمون هذه كي دايرة. المهم ها ولا الكمون. شوفوا هنايا كي ترفد لكم الغليه، انا جربوها بهذه الطريقة، كي ترفد لكم الغليه ديروا مغرف صغيرة تاع كمون تاع قهوة، نص مغرف قزبر ونص مغرف كروية. هنا ولدي قال لي ماما عطيني انا خلطها قدامهم باش يشوفوني زعما خلطها، قلت له معليش هاك ولدي. هنايا هنا قلت لكم غير مغرف صغيرة، انا غير هذيك المغرف هي جاية صغيرة، هي ترفد بزاف، جاية شوية رايحة بالعرض. المهم ما تكثروش، انا هنا كثرت بصح ما درتهاش كاع. نخلطوهم هاك كيما هكا كيما كتشوفوا. قلت لكم مغرف صغيرة كمون، تما الكمون غالب على الكروية وغالب على القزبر مطحون. نخلطوهم هكا في رحبه ونديروا غير قد مغرف صغيرة، والباقي خلوه. انا كيما انايا درتها كي طابت اللوبيا زدت درتها لها من بعد من الفوق. نتوما من الاحسن من الاول ما تكثروش، ديروا غير مغرف صغيرة. هنايا رميت هذيك الخليط اللي درته. ودروك تنجموا تبلعوا الكوكوطه تاعكم وتخلوا اللوبيا تاعكم طيب. هنايا غادي قلت لكم نديرها بالمرقاز. شوفوا هنايا شحال درت فيها مرقاز. هنايا صراحة زعما الحقيقة هنايا شريت 6 حبات، زوج كنت درتهم لولدي، زوج كنت قليتهم لولدي، بغى المرقاز وحده هكا مع البيض، والباقي هادو 4 درتهم في اللوبيا. هنايا اللوبيا خواتاتي هنا غير حبيبات هكا للبنه. درك تشوفوا هاد الحبيبات تاع المرقاز غادي هنا ديتهم للمقله هكا، حمرتهم شوية. هنا ما ديروا لهمش الزيت، هم يطلقوهم الزيت. ها شوفوا هذاك الزيت كاع هما طلقوه. نحمروهم هكا شوية ونعاودو ندوهم نرموهم في ديك اللوبيا. هنايا كان لي هذه الطريقة هذه يديرها في الاول، يحمرهم زعما في الكوكوطه وكل شيء، ومن بعد في هذاك الزيت وكل شيء يزيد يقلي ويدير زعما الصوالح و les épices كل شيء. انا لا، انايا كاين اللي ما ياكليش اللوبيا بالبنه تاع المرقاز. زعما هنايا كاين حنا في الدار ماشي كاع كي يشموا المرقاز في اللوبيا ما يبغوش ياكلوها. تما ندير هذه الطريقة، نخلي حتى في التالي وندير. هنا اللي يبغي يدي حقه قبل ما نرمي المرقاز يدي حقه، وانا حتى من بعد نرمي المرقاز. فهمتوا؟ خصها كون نديرها في الاول صاي هذوك اللي ما ياكلوش المرقاز ما ياكلوش كاع ديك اللوبيا. المهم هدرت بزاف، عندكم هدرت بزاف حتى طابت اللوبيا، تخيلوا وانا نهدر. معليش معليش سعفوني وصاي. المهم هنا رميت هذوك الحبات تاع المرقاز في اللوبيا، هذوك رموهم كاع في الغليه التالية، كاع كي تبقى لها الغليه التالية رموا فيها حبيبه تاع المرقاز. وهنايا نجو شوفوا الطبق تاعنا واجد. هنايا سقيت اللوبيا تاعي، درت فيها شوية تاع البصله، حنا نبغوها هكا بالبصله مقطعه هكا مكعبات ولا مربعات. درت انا هذيك البصله الخضراء، نديروا شوية تاع القزبر هنايا، زعما اللي بغى يدير القزبر اختياري، بغى ما يديرش، من الحاجة ضرورية حنا نديروها زيت زيتون. شوفوا كي جات المرقه تاعنا، جات خاطره ولا عاقده، جات علامة. هنايا نزيدوا عليها رشه تاع انا درت تاع الخليط هذاك اللي خليته قبيلات. نتوما اللي ما بغاتش هادو كروية وقزبر كلشي ديروا bien sûr غير شوية تاع الكمون، نعرفوا الكمون يتمشى مع الحبوب تاني. المهم هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. اللي شافت الوصفة تخلي لي تعليق صغير وتخلي لي like واشتراك. صلوا في رواحكم، نتلاقوا في ساعة الخير، والسلام عليكم.